الا كنتو اول مرة كتشاهدوا الفيديوهات ديالنا، ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك، وللتوصل بالجديد لحظة نشره فعلوا خاصية الجرس. السلام عليكم خوتي العزاز، الناس اللي باقي ما اشتركوش في قناة جو فوت بريس يمكن لهم يدعمونا بالاشتراك والضغط على زر الجرس باش دائما لا حطينا شي فيديو يوصل عندكم نتوما الاولين. كما شفنا خوتي، مباراة الوداد البيضاوي ضد فريق المغرب الفاسي، يعني المباراة اللي تلعبات في فاس، انتهت ب2-0، ولكن مع فوز الوداد البيضاوي على فاس، مع ذلك الوداد البيضاوي ما توجش بلقب الدوري المغربي. مباراة كانت قويه، وايضا مباراة اتحاد طنجه وفريق الجيش الملكي كانت مباراة قويه. يعني الوداد البيضاوي كان بطل ديال المغرب، يعني كان داي البطولة حتى الدقائق الاخيرة من الوقت بدل الضائع. تستطيع الوداد البيضاوي انه عفوا، تستطيع فريق الجيش الملكي انه يفوز على طنجه، يعني في الوقت بدل الضائع بضربه جزاء هي اللي خلات ان الجيش الملكي فاز بالبطوله. فمبروك الجيش الملكي، hard luck فريق الوداد البيضاوي. شفنا الجماهير الوداديه خوتي قاموا بواحد يعني لقطة رائعه، وقفوا تيصفقوا على اللعابه ديالهم على المسيرة الموفقه، المسيرة الرائعة اللي قدموا طيلة الموسم، لا في البطوله، لا في كاس الكونفدراليه، لا في كاس العرش. فهذه الجماهير المغربيه، الجماهير الوداديه اللي تنبغيو الصراحه، لان صافي ماشي الفرقة ديالك ما داتش البطوله، تتنافس على البطوله، راه يعني كفرق نقطة واحده، بقات في المنافسة حتى الاخر، ومتعونا الوداد ولا الجيش الملكي ببطولة رائعة هذا الموسم. يعني ما عرفناش شكون اللي فاز بالبطولة حتى الاخر ديال الموسم، يعني حتى الجولة الاخيرة عاد عرفنا بان، وفي الدقائق الاخيره، يعني الجولة الاخيرة والوقت بدل الضائع، عاد عرفنا بان الجيش الملكي هما اللي فازوا بالبطوله. فمبروك فريق الجيش الملكي، hard luck فريق الوداد البيضاوي. ان شاء الله بغينا الموسم الجاي يكونوا الفرق ديالنا كاملين في المستوى ويديروا لنا شي بطوله بحال هذه ويفرحونا ويشرفونا ان شاء الله. بغينا حتى في الكؤوس الافريقيه، لا الكونفدراليه ولا دوري ابطال افريقيا، وباقي ان شاء الله الكاس العربية اللي مشارك فيها الوداد البيضاوي والرجاء البيضاوي. بغيناهم يحمروا لنا وجهنا بجوج هاد الفراقي هادو، معولين عليهم ان شاء الله في هاد الكاس العربيه، فعلاش لا يفرحونا حتى هما. خوتي العزاز، تبارك الله عليكم، تبارك الله على كاع الناس اللي يعني تيساندونا في هاد القناة هادي وتيشجعونا دائما باللايكات والتعاليق الزوينه. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.